ايه؟ مين؟ الشريط الاحمر. احمر؟ احنا لا بتوع احمر ولا اخضر. احنا بتوع ده. ايه ده؟ ده منوع برطيش. تاخد البرطاش شوية؟ اه. ماشي. ايه ده؟ الولاية الشروقة يا جدع. ده تموت فيها. اوعى تقربي ناحية النار. حلو يا صاحبي. لذيذ. يجنن. اديني تاني يا مرزوق بيه. برطشني. برطشك قوي قوي. وانا كمان. الله الله الله. ده عمرو. ايوه كده مفهوم. ماشي. ادي. اديله. ادي. اديله. ايه افتكر كفايه كده شربت كتير قوي يا صفيه. بس يا امو ما ضيعش البرتوشه من دماغي. برتوشه يا جدع انت خليها مبسوطه. عارف طول ما تعوز تخليها مبسوطه اديها برتوشه. اديها برتوشه اتنين ما تزودش عن ثلاثه لتبرتشك هي. ما تيجي تبرتش معانا. وقاحه وقله ادب. خدها برتوشه. شوف الحواري. حط برتوشه. اديله. الله يا حبي. الله العيال دول زودوها قوي يا كينج. خلي الناس تتبسط يا امين. احسن برضه عشان صحتك. ايه ابني بيبي دول يا استاذ؟ لسه شفتك لابساه. انت وقح بس لذيذ بجد لذيذ.